كيدير وكذا. العبادي قلت ليه شحال من مرة شكرا ليك على التعامل في القناة، واخا هي مشات وكذا، ولكن قبل ما تمشي ليا القناة اللي اتفقتوا نتوما ل X، قبل ما نتوما تتفقوا وتسينياليوها وتضربوها ومشات باللي فيها، ماشي مشكل. شنو قلت؟ طلعت وقلت باللي العبادي اتصل بيا، هادشي قبل ما يبلوكيني، قبل ما يمشي للمغرب. العبادي اتصل بيا وقال لي منير حل live، بغيت نطلع نشرشم الهاك نيوز على داكشي اللي قالت لي البارح ولا بالليل، ندير لك super chat ونصيفط لك واحد المبلغ في ويسترن يونيون. انا قلت ليه لا، ما نحلش لك live، سب لا الهاك نيوز، تحياتي ليه بهذا المنبر ولا اي واحد. شنو درت؟ من بعد ما جاوبت هذا الجواب قلت انا راه غيمشي غيقلب عليا، مشيت كنجري عند الهاك نيوز، صيفط ليه ال screen، صيفط ليه كلشي. الهاك نيوز كان في live، قال لي شكرا فلان اللي في البرازيل كذا وهادي وهادي.